مرحبا حبايبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ كيف اموركم؟ ان شاء الله طيبين. اليوم جبت لكم وصفة غريبة عجيبة عن جد يا جماعة الخير. وصفة كانوا يعملوها جدودنا زمان زمان زمان، جدودنا كانوا يعملوها. يعني صراحة أنا ما صدقت، بس بعد التجربة لك الحمد والشكر يا الله، نعمة كريم. أي إشي بقولكم بجربه بجيبلكم إياه على السريع، ما بخليكم تحتاروا ولا تفكروا. يا جماعة الخير، للشريك الخاين، الشريك المبتعد اللي مثلا بتفترق عن حبيبها وبتضل تعبانة من وراه، بتضل تبكي وتنوح وتجوح كأنه إيش اللي راح عنها. نصيحة إلي عن جد، خدوها نصيحة. بتاخدي بيضة بتسلقيها، okay، وبتروحي بها على الحمام، الله يعزكم، على الحمام، وتقشريها وتاكليها. مجرد ما بتطلعي من الحمام ولا كأنك كنت بتعرفيه. بيضة مقشرة بتنسيكي النرجسي الهامل، النرجسي الخاين. والله العظيم يا جماعة جربوها جربوها. أنا قرأت عنها وبحثت عنها وعن جد إشي خرافي للنرجسي المتكبر. ردوا علي، بيضة اسلقيها وادخلي على الحمام الله يعزكم وكليها، تطلعي بتنسيه بالحمام. والله العظيم يا جماعة بتنسيه، وحياة الله. جربوها وادعوا لي، وصفة غريبة صدقوني حبيباتي. بعد الوصفة هاي بتغني له أغنية اللي باعنا خسر دلعنا واللي باعنا خسر دلعنا. أنا هذا الدكتور أحمد حسن سعيد، أنا ما بعرف عن جد ربنا جابه معجزة للنساء عن جد عن جد. وصفاته عن جد كتير خطيرة. يعني أنا قرأت كمية التعليقات اللي شفت عنده. الله يرزقك يا أحمد سعيد، شكرا كتير كتير إلك، أنت سند للمرأة، والله أنت سند للمرأة.